الشخير مشكلة كبيرة، والحقيقة أنه أدى في كثير من الأحيان أنه الزوجين ينفصلوا في داخل بيتهم. والحقيقة في العيادة عندي أنه كثير من حالات الطلاق حتى حصلت بسبب الشخير. هو عرض مزعج جدا، وفي بعض الأحيان يعطينا تنبيه إلى أنه المريض عنده مشكلة أيضا صحية خطيرة تحتاج إلى الفحص وتحتاج إلى العلاج. هلا الشخير ارتبط في أذهان الناس أنه هو مرض يتعلق بانسداد الأنف أو في الانسداد في أعلى مجرى النفس في الفم. وطبعا الشخير بيزيد مع الناس اللي هم عندهم زيادة كثيرة في الوزن وعند المدخنين. لكن الآن نعلم جيدا أن الشخير ممكن يكون مرتبط، ومن أهم أسبابه هو مرض توقف النفس أثناء النوم. المريض يكون نايم بشخر لكن أيضا نفسه يتوقف، والسبب لهيك هو كسل في المركز اللي بيتحكم في نفسنا أثناء ما احنا نايمين. احنا بنعرف لما ننام كل شيء تقريبا في جسمنا بينام ما عدا القلب والرئتين، هذول لازم يضلهم شغالين 24 ساعة، لأنه إذا لا سمح الله توقف القلب أو توقف النفس هذا المريض يتوفى. إذن المشكلة اللي بتصير في مرض توقف النفس أثناء النوم إنه الحارس المسؤول عن تنظيم عملية النفس في وقت النوم يصاب بكسل، وبالتالي المريض يتوقف عن النفس لفترة معينة خلالها بيهبط الأكسجين في الدم، وبالتالي الجسم بيشغل الإنذارات. بيطلع في الجسم إنذار بالضبط زي الحريقة، وإنذار في المبنى لا سمح الله إذا صار حريق في مكان ما. طيب شو اللي بده يصير بعد هيك؟ الجسم بيحاول يصحي نفسه، بيصحي إما عن طريق أحلام مزعجة وإما عن طريق الشخير بصوت عالي، وتتكرر هذه العملية أثناء الليل باستمرار. وعشان هيك المريض مع انه لما يستيقظ الصبح وبتذكرش انه مرض وتنفس انه صحي الى فتره وجيزه ومن خلالها رجع استعاد نفسه، لكن المريض حقيقه جسمه ما نامش، وعلشان هيك يصاب بمرض النعاس اثناء النهار. تلاقيه اذا قاعد يتفرج على التلفزيون او يقرا في جريده المريض بكفي نعسان وبينام. واذا زادت الحاله عن حدتها حتى على اشارات المرور، حتى على هو بسوق سياره او بسوق لوري او غيره، إذا انتظر فترة ولو بسيطة عند إشارة المرور أو حتى في عيادة الطبيب وهو بيستنى دوره يشوف، تلاقي المريض نام وغفل. علاج هذه الحالة لابد أول شيء المريض يعمل فحص مختبر النوم لتقييم الحالة، بعدين عمل بحث لسبب أسباب الفحص الأنف والأذن والحنجرة إذا كانت في أسباب ممكن تصليحها، وأخيرا وهذا أهم شيء إنه المريض إذا كان وزنه زايد ينزل، وإذا كان بيحتاج أكسجين أثناء الليل نعطيه أكسجين. لكن غالبية المرضى راح يحتاجوا بالمساعدة إنه يناموا بجهاز اللي احنا بنسميه سيباب، وهذا بنعمل له تعيير عشان نشوف كمية الضغط اللي لازم توصل للرئة عشان المريض يضل صاحي طول الليل، نايم طول الليل من غير ما يهبط أكسجين.